احنا النادي الرياضي الصفاقسي. On va imposer le jeu نتاعنا quel que soit اسم المنافس. احنا on va imposer le jeu، ما احنا باش نبدلوا حتى شيء في ال jeu نتاعنا. كيما لعبنا مع التطاوين، كيما لعبنا، نحكي على dispositif. معناتها احنا on va imposer، مش نستناو حتى منافس، مع احترامنا للمنافسين الكل، باش يجي يقول لنا هو ال jeu تاعو. Alors on va imposer le jeu تاعنا وحضرنا احنا اللي باش نفرضوا اللعب نتاعنا. بقينا بالنسبة للتغييرات، اكيد انه تنجم تصير تكون فما تغييرات. احنا كي يكون عندنا un plus كيما par exemple ندور اللي هو مهاجم باش يكون عنده اضافه، فماش علاش باش، بالعكس باش نستعملوه باش يعطينا الاضافة. بقينا بالنسبة لل schéma tactique وال dispositif، احنا مش نستناو المنافس، احنا نخرجوا اللعب نتاعنا.